كلمة ماكو. انا هاي اموت واعرف يعني هاي الكلمة ليش جبناها وليش حطيناها بقاموسنا. ماكو معناها لا يوجد. اكو لبن؟ لا ماكو، يعني ماكو خلاص، يعني لا يوجد. لكن تفتهم العراق عندما تقول مثلا هاي منين جبتها؟ دليني عليه. العشار ماكو؟ ماكو يعني لا يوجد. زين اذا هو ماكو معتبرها نقطة دلالة شلون؟ او مثلا العراقي من يتعجب او من يبدي اجابه كان طبيب يفتهم؟ اي لا يفتهم، اي لا يفتهم. شلون دبرتها؟ اي ولا يفتهم. وخصوصا سالفة التعجب عند العراقيين، اكو نوع من العراقيين للاسف، نوع من يعجب شغله ينقلب حصان. شفت هاي؟ واكو بعضهم اذا انعجب شغله ينقلب سوق سويته وواقف، شفت هاي؟ ليش؟ وخصوصا هي هذه صفة المبالغة. تشوف العراقي مثلا يعني اثنين واقفين، واحد يصيح على الثاني. تيجي تقول له هذا ايش بيه يصيح عليك؟ ايش قلت له انت؟ ما قلت له شيء، بس قلت له وين كنت؟ ما قلت له شيء، بس قلت له وين كنت؟ اجت هات تليفوني ما يشحن، بكت تصلح عند المصلح، يروح ياخذه يجيبه، okay يصلح، سوى له، ما سوى له شيء بس بدل له battery. ما سوى له شيء بس بدل له battery. هاي تمشي، بس اكو وحده حتى مو صحيحه يعني. مثلا واحد ما عاجبته ملابسه، هاي ايش لابس؟ ما لابس شيء. ما لابس شيء شلون؟ قلت والله معود. ما لابس شيء. مثلا كلمة طلع. كلمة طلع نعرفها انه خرج، وين فلان طلع؟ يعني خرج. ها شنو؟ فلان وين؟ فلان طلع. okay؟ احنا ناخذ كلمة طلع معناها لقيته، يعني رحت اقول له وطلع يدري، يعني رحت اقول له ولقيته يدري. okay؟ بس نوبات اكو جمل ما قاعدة ما راهمة. رحت للغرفة وطلع نايم، طلع نايم. يمشي وهو نايم يعني؟ رحت وطلع نايم. هاي يابا ممكن نجرحها، بس رحناهم لبيتهم وطلعوا طالعين، هاي ما فهمتها. طلعوا طالعين. شلون رحتوها؟ طلعوا طالعين. نوبات واحد مثلا يسولف لك عن واحد هو ضايج من عنده وجاله بوقت مو صحيح، وبالصدفه ذاك كان لابس بنطلون مو هالقد، وجاني هذا بنطلونه وهو، يعني شلون بنطلونه وهو؟ بنطلونه وهو ما قاعد. زين الناس تتكلم عنك بهالطريقة، بس انت من تتكلم عن نفسك شلون تتكلم نفس الطريقة؟ ورحت لهم بهالظهريه انا وقاطي، شلون انت وقاطك؟ يعني قاطك وانت بالملابس الداخلية مثلا رايح وقاطك انت وياك وذبحتك ما قاعدة ما راهمه.